رجل مع النبي صلى الله عليه وسلم وجاء إليه يقول يا رسول الله رخص لي في الزنا، فهاج عليه أصحاب النبي، فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليهم ويقول على رسلكم على رسلكم دعوه لي، تعال يا أخي اقترب. فاقترب الرجل حتى مست ركبتيه ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال له النبي أعد علي مقالتك، قل لي كده اللي انت كنت بتقوله. بيقول له يا رسول الله رخص لي في الزنا. هذا الرجل ليس رجلا سيئا، الرجل ده كان عايش في الجاهلية يا إخوة. عارف يعني إيه جاهلية؟ يعني يشرب خمر براحته، يزني براحته، ربا براحته، ظلم براحته، ما عندوش موانع ولا حواجز. فلما أسلم والتزم ومشي مع الناس بقى الملتزمين وحب يبقى زيهم، لبس جلابية وربى دقنه ومش وياهم، فالراجل ده كل ما يجي يعمل حاجة يقول له حرام. ممكن أشرب السيجارة دي حرام، طب ممكن أشرب كاس الخمرة ده حرام. البنت تعدي يبص لها كده كما كان في الجاهلية، عهد قريب بالمعاصي والذنوب حرام. فما ظنك إذا فكر أن يزني؟ فالراجل خارج من جاهلية والجاهلية مأثرة عليه وهو نفسه يطيع ربنا ومش قادر. قال يعمل ايه؟ قال اروح للنبي، اروح بقى اقول له الموضوع ده يشوف لي حل، انا تعبان وما عنديش زوجة ومش قادر اتجوز. ولو الرسول قال لي انت عادي يبقى ده بالنسبة له ما عادش ايه، ما عادش حرام. هو مفكر كده، هو ده التصور الفكري لعرض الطلب. فإذا بالنبي يقول له صلى الله عليه وسلم، يقول له ماذا؟ تتصور مثلا بما يرد عليه. عارف لو واحد مننا قاعد مكان النبي صلى الله عليه وسلم عارف يرد عليه يقول له ايه؟ يقول له بص يا حبيبي، انت أسلمت طائعا مختارا ولا غصب عنك؟ تقول لا يا رسول الله ده أنا أسلمت طائعا مختارا. طيب اسمع يا حبيبي، لو زنيت هنجلدك، ولو حبيت تخرج بره الإسلام هنذبحك وهنقتلك. يبقى أنت حطيته بين الجلد وبين القتل. النتيجة لا خلاص والله ما هزني أبدا ولا عمري هبص لوحدة، خلاص أنا همشي دغري. شكرا يا جماعة، مبسوطين كده تمام، مرضيين، أيوة. ويخرج يتخفى خلف الجدران ويزني. عايلجناش حد. انت لما تشوف حفلة تامر حسني اللي تذاكرها اتباعت في ساعتين أو 8 ساعات على خلاف الروايات، تعرف المعنى ده، إن القفلة بالحديد والنار تعمل لك مجتمع شكله حلو، لكن وقت ما هيلاقي فرجة يخرج منها سينطلق ولن يقف أمامه أحد. احنا مش عايزين كده، لا في أولادنا ولا في الناس. احنا عايزين واحد بيحب الإسلام، عايزين واحد راضي بالله ورسوله، عايزين واحد بيخاف ربنا سبحانه وتعالى. هذا لا يكون أبدا بالإكراه. الإكراه والعنف لا يصنع أبدا مؤمنا، الإكراه والعنف يصنع منافقا، يصنع منافقا. هذا الرجل انتظر الرد من النبي. إذا كان الصحابة كانوا هيضربوني، أمال الرسول هيعمل إيه؟ فنظر إليه وسأله وقال أترضاه لأمك؟ قال لا يا رسول الله، أترضاه لأختك؟ أترضاه لابنتك؟ أترضاه لعمتك؟ أترضاه لخالتك؟ أترضاه لزوجتك؟ كل مرة الراجل يرد على النبي ويقول له إيه؟ يقول لا يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، لا أرضاه أبدا لأي أحد من أهلي. ورسول الله يرد ويقول كذلك الناس لا يرضونه لأهاليهم. المعنى ده وصل للراجل قوي، وصل له بالعقل وبالراحة. صنع النبي من هذا الرجل مؤمنا، ولم يكتف النبي ببيان هذا الأمر، وإنما وضع النبي يده على صدره ثم قال اللهم أعذه
من شيطانه. اللهم حصن فرجه، اللهم اهد قلبه، وأعذه من شيطانه، وأعذه من الفتن. قال فما رفع النبي يده من على صدري إلا وأبغض شيء إلي الزنا، ووالله إني لأشعر ببرد يد النبي على صدري. اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.